يلا، اريد تكبيسات ومشاركات. ليش ال live نازل؟ ليش؟ هذا أنا عندي صار الأمام. شوفوا بنات، ما بي أي شيء. شوفوا، هذا أنا عندي الأمام. هسه نخليه على جهة. راح نجي وين؟ راح نجي على الخلف، أو خلي نكمل أحسن. نطبق هذا الظهر. هاي القلبة بنات، هاي القلبة مال الظهر، اريدش تنتبهين. هاي انا عندي قطعة زايدة راح اشتغلها للظهر. يا الله، اي وحدة تريد تصعد صعديها. أنا هسه صار عندي بدن هذا يلا okay، آسفة آسفة. شوفوها بنات، ما بيها اي خياط. زين، يلا يلا، ها هي ها هي براحتك. انا زين، وين هذا؟ شوية هو يدوخ لانه بيه هواية قصات. افتحها منا وشوية افتحها منا، لا تخافين، مجرد الخيط بس تطقي. هذا هو. عاشت ايدك. هذا طبعا الطالبة سوته، خلوا ببالكم. شوفوا الخرطة شلون ناعمة وحلوة. شوفوا لي الظهر، اللهم صل على محمد وآل بيت. شفتوا بنات؟ يا عمري الحياة حلوة حبيبي. في هذا اللاستيك أنا اللي استعمله يا عمري. مشكورين حبايبي. يلا صعدونا ال live. احنا قلنا 67. والله هذا سوق هيك صنطة. اقول ليش هذا سوق هيك صنطة. شوفوها بنات، هاي جهة الايد. ها معتز علاقة الدشداشة مالتك. هاي المثلث اريدكم تنتبهون. 4 شوارع من 8 لحد ما اسد ال live وياكم انا هناك، وبالمشغل هنا من الساعة 12 لحد الساعة 6 العصر. ايش قلنا احنا هنا؟ التكسيرة مال الكشكش مال الكتف، يعني الكسرات. بهاي الطريقة تشتغليها. شوفولي، شفتوا الردن؟ بيها شي، بيها خلل، باعوها بنات. وين؟ يلا. هاي الردن الجهة الثانية، شوفوها بنات، بيها خلل، بيها شيء. يلا خلي احنا واقف اليوم. اريدك تنتبهين، شوفي اللي تقول عندي زيادة، باعي اي زيادة انا ما طلعت عندي، ليش تطلع عندك زيادة؟ باعي لي القصة اللي هي قصيناها، احنا ايش عندنا؟ جهة على جهة، اجتي فت ما بيها اي نقص. تغليفة الياخة، تغليفة الرقبة قصدك. الياخة ما بيها تغليفة، الياخة هي تجي طبقتين اصلا، هي لازم تتغلف، يعني تجي تغليفتها كاملة. ماكو اي شيء زايد، اي شيء ماكو زيادة بالموضوع. خلينا نشوف الجهة الثانية نفس الشيء. المهم تضبطين قياساتك. ثبتين القناة الثانية، ثبتين القناة الثانية إذا موجود ويانا ثبتها. حتى اللاستيك اجت لاستيكة على لاستيكة، يعني توقعوا ما شاء الله إذا القياسات مضبوطة ماكو أي شيء يطلع بيه خطأ. هاي ردن على ردن، خط على خط. شوفوا الجهة مال البدن، ما لحقتي على الفصال؟ شبيدي عليك يا قلبي، شبيدي؟ راح ينزل بالصفحة. ما شاء الله، يعني ما شاء الله. صلوا على محمد وآل بيت محمد. ايش اريد منكم بنات؟ اهم شيء تفصل القياسات. اذا قياساتك مضبوطة ثقي بالله يطلع كل شغلك حلو ومضبوط. هسه انا شفتوا over ما عندي اليوم. ايش عندنا احنا هسه؟ ايش طلع عندنا؟ هذا زي الشرعي يلبس ايش قد؟ يلبس 3 X large ويلبس 2 X large. شفتوا؟ انا يعني هذا الموديل اذا تريدين تقصين القالب مالتي لازم تاخذين قياساته مضبوط. الحجاب يلا هسه راح خلينا نكشخ بيه على مود نشوفه يصير قسمة من اليوم. نكمل. شوفوها بنات. شلون هاليوم البطلة؟ شلون هالبطلة اليوم؟ قولي تزهو بالنصر. هسه افتهمتي الشغلات اللي اقول لك عليها؟ حفظتيهن؟ اي حفظتهن. عفوا. طلع سهلة باللفة. ايش قلت لك اني؟ ترى ماكو شيء صعب، الصعب انتو تصعبوه، يعني صدقي. لبسي. هلا اشوفك. هاي. اي. فتاقة يمش، طيني اياها هاي البرتقالية. قعد الجوانب، بما انه انا اليوم ما عندي over، قلت لكم راح اقعد الجوانب، وباكر ان شاء الله اذا كملت ال over لازم كله اضربه over، بس اني اريد اشوفكم على مود تنتبهون على الطريقة بنات. هسه ايش عندي؟ هاي الجوانب راح نقعد هالكركش مالتي. شوفوا هالكشكشة شلون طلعت حلوة. مكاني بغداد زعفران. يلا. ها. والله عاشت ايدك، دنبسيها على مود يشوفوها المتابعين بانه الطالبة قامت تبدع، راح تنافس. عافية. بس الخرز ما طلع، ضبطه بالأسرع عندي. واعي تدرين شنو؟ بالخيط الشفاف، الخيط السحري. ايه. شوفي مو اني جايبتها، بس ما ادري وين شامرتها بيها علاقي، جبتها من ذاك المشغل. هذا زايد، انتبهوا على مود هسه نكشخ بيه ونشوفه طلع حلو. لا هذا اللي فضل من الكشكش، اللي فضل من الكشكش. هاي الطريقة بال over احنا راح نكمل عليه بعد. هذا الزاد، كملنا زي الشرعي. وين بالزعفرانية؟